السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أصدقائي في هذا الفيديو الجديد على قناتكم أسامة زينو في فيديو جديد. خوتنا العزيز، مبقاش بزاف ونوصل 1000 مشترك. خوتنا العزيز، خلينا نوصل 1000 مشترك قبل ما ندخلو نقراو. خوتنا العزيز، هيا اليوم فيديو باش نسرعو الانترنت في شرائح أوريدو جي بيس راهي ضعيفة بكل وضعيفة بكل. l'essentiel راح نقيسو الانترنت، يعني الانترنت راهي ضعيفة، يعني بكل صراحة راهي ضعيفة، يعني راهي ضعيفة بزاف، يعني c'est bon، يعني راهي نهارا ليلا في الليل راهي طافية بكل، ولا بغا في النهار. خوتنا العزيز، والله غير ال ping نلعب به 400. كيما راكم تلاحظوا الانترنت ضعيفة بزاف، بلا ما نحضروا بلا نروحوا للتطبيق تاعنا هنايا. خوتنا العزيز، هو تطبيق فقط اعلانات. المهم راني déjà كنت متصل بال VPN، mais صبري عاد الاعلان باش يعني والله خوتنا العزيز، هذا ال VPN راه يثبت لك قد الانترنت، راه يثبتها لك، تعرف ثبتها لك خوتنا العزيز. يعني ال ping في فري فاير ولا في بابجي راهو 50 maximum، ما يطلعش ل100، ما يطلعش، مش كيما ما تلعبش يا ولدي. والله 400 ال ping نلعب به 400، والله غير 400 خوتي. بلا ما نطولوا عليكم، طبعا هنايا راهي شوية مخلطه الحالة، الاعلانات وتعرف في التطبيقات هادو فيهم اعلانات، صبروا شوية. هيا ليه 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 ليه، ليه هيا ايوا، من بعدها تم النجاح نجاحا نجاحا نجاحا. نعاودو نديرو اتصال اختبار الشبكة. راهي تحسنت شوية خوتي، كيما راكم طلعتو تحسنت شوية. المهم راهي تحسنت لانه راهي قريبة 12 تاع الليل. l'essentiel المهم راح نخليكم موقع تربحوا منه بطاقة جوجل بلاي انت وزهرك، يعني صبرنا هي connexion اخرى. شوفوا خوتنا العزيز، الموقع تدخل فيه الجيميل الخاص بيك وتضغط على بدء. هذا الموقع عندك فرصة واحدة خوتنا العزيز، عندك فرصة واحدة للربح من الجوائز هادو. واحد ما يكذب عليك، هذا تطبيق نصاب، ولكن عندك فرصة واحدة راح تربح منها. انا ربحت بطاقة جوجل بلاي 10 دولار وصلتني، mais خوتنا العزيز ما قدرتش كيف ندخلها، يعني صارت لي problème ومن بعد راحت لي البطاقة هكيك وما فهمتش لا ما. l'essentiel بعد اتصال بهذا ال VPN منا انترنت قوية ومنا تستخدم به العروض. دير اي عرض بسيط، يعني حمل تطبيق برك خوتنا العزيز، نزلو دخل ليه وخربط فيه شوية وخرج، يعطي لك نقطة. هذه عندك فرصة واحدة، فرصة فقط واحدة. بعد تضغط على نقطة واحدة راح يدور يدور يدور، يعني تقدر تطيح في بابجي، تطيح في فري فاير ولا. المهم انت يعني عول اللي كان طاحت عليك فري فاير ولا بابجي ولا بطاقة جوجل بلاي راه تديها 100%. من بعد ما تديها خوتنا العزيز تولهو تغلطو، ديرو يجيلك الطالب فقط، ديرو طلب راح توصلك، دير ترتيب هنايا راح تخرج لك الرمز البطاقة وتدخلو في القاسمة غارينا او بابجي، او يعطي لك الكود تاع، لكن كود البطاقة جوجل بلاي يعطيها لك. عندك فرصة واحدة خوتنا العزيز فقط، هذا فقط عندك فرصة واحدة في هذا التطبيق، يعني فرصة للجميع. واحد موفق، راح نخلي لكم رابط الموقع في صندوق الوصف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.